مساء الخير عليكم جميعا اخواني اخواتي، mes frères mes sœurs، c'est سيمو بوب صحراي de retour، clac les claques، chargeur automatique، appuyez sur la gâchette، visez les cœurs، في اتجاه القلوب الرحيمة وديما بالرصاصه الرحيمة وديما بوب بوب بربم برق. نموت عليكم كاملين. المهم الخوت وخواتات، هذا الفيديو عبارة عن اعلان دفاع عن النفس وكذلك ردا على واحد الخوبيشه اللي هي غبرات، بين قوسين غبرات تقريبا عام هذه بال compte الحقيقي ديالها. ولكن مؤخرا درت مداخله عند الاخ سماوي، كان حضور البطونة كذلك، تهجمت عليا ظلما وعدوانا وسبت في الاعراض ديالي وديال شمس الامارات. المهم هذا ال compte راه معروف ومعروف جدا. غدا غادي ندير live 6 مساء بتوقيت المغرب. الخوت والخواتات، غادي ندير live في هذا الموضوع هذا وغادي نفضح هاد السيدة هادي، لاني عارفه وشك فيها شحال هادي بان كتدخل ب les faux comptes، لان غبرات بال compte الحقيقي وكتدخل ب les faux comptes، ودابا تفضحات وتفرشات. غبية، غباؤك يدرس. ولهذا طاولت عليا وطاولتي في الحياة الخاصة ديالي واتهمتيني اتهامات، وكذلك دخلتي في ملاعنيك. غدا ان شاء الله غادي نسمعك ما لا يرضيك. ولهذا الخوت والخواتات كونوا في الموعد 6 مساء. عينا ما نهربوا من اللايفات، انا راه ما عنديش مع المعاطيه وهاد التخربيق كامل. 15 يوم هادي ولا 10 ايام ولا ما عرف شحال ما بقيتش كندير لايفات، غير باش نبعد من الصداع، ليس خوفا وانما باش نهني راسي من هاد الخزعبلات وهاد المشادات الفاضيه. ولكن بنادم كيعيق، ولهذا تسني الرد ديالك غدا ان شاء الله. هذا لا يعني اني راجع للتشرشيم، وانما لكل ذي حق حقه. مع السلامة، تحياتي لكم غدا.